هذه هي الحلوة اللي ما كتخطاناش من الدار، حلوة راقية زوينة بزاف، حلوة ديال التمر محبوبه الجماهير، في اي دار كتلقايها من طبيعة الحال، زوينة بزاف بزاف، ما كايناش شي دار بلا بها او لا شي عيد يكون بلا محبوبه الجماهير. حلوة ديال التمر كتجي رائعة وزوينه بزاف بزاف. بهاد ال moule اللي درت بها راه كتجي كتحمق، زوينة بزاف. بطبيعة الحال نحضروها لحبابنا وصحابنا في العيد، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والرزق ان شاء الله. كنتمنى تبقاو مع هذا الفيديو حتى الاخر. نقولوا بسم الله على بركة الله ونمشيو للمقادير وطريقه التحضير. في الحقيقة كتجي رائعة بزاف بزاف. هنا البنات غنقولوا بسم الله على بركة الله. عندي التمر البنات، انا شريت كيلو ديال التمر داك الجاهز، بغيتو تصايبوه في الدار صايبوه البنات. درت الزبدة، درت معلقه القرفه، ودرت كاوكاو البنات. انا كاوكاو شاط ليا من الحلوة اللي درت ديال الشكلاط، شاط ليا منه درتو. كان الجنجلان ديروها البنات. غندير معلقه ديال الزهر، معلقه، وما حدي انا كنعجن وكنشوف قياسي على حسب قياسي البنات. ما تخليوش قاصح باش يجيكم زوين وما قاصحش في الداخل في العجينة. دابا غادي نبدا العجينة. عندي الزبدة مارغرين، عندي كاس ديال السكر glacé، وغادي ندمجهم مع بعضياتهم حتى يوليو pommade. غنزيد عليهم كاس ديال الزيت، كاس ديال الزيت، وغنزيد عليهم جوج ساشيات ديال ال vanille، وغنزيد بيضة وحده البنات. غندير بيضة وحده فيها وغندمج كل شيء حتى كتولي ليا الخليط كامل كيتخلط مزيان. غادي نزيد شوية د الخميره البنات، غير شوية، نص معلقه صغيرة، غير نص معلقه. وغندير 6 الكيسان ديال الدقيق البنات، 6 الكيسان ديال الدقيق. دخلت فيها 6 الكيسان ديال الدقيق اللي دخلت فيها هاد العجين، كتجي زوينة بزاف. الا جمعناها بحال هكا كتجمع لينا وما كتلصق لا في اليد لا والو، ما تكونش قاصحة وما تكونش كتلصق بزاف البنات، يعني كتديها وتجيبيها ما كتلصق لك ما والو، ما كتكونش قاصحة. بحال هذه هي العجينة، ها نتوما كتجي مرخوفه وما كتلصقش لا في اليد ولا في والو. هذه هي العجينة ناجحة 100%. دخلت فيها 6 الكيسان البنات وجوج معلقات، 6 الكيسان بالضبط، وجوج معالق الثوم، جوج معالق اللي زدت. صافي. دابا غادي نخلي العجين ديالي على جنب حتى هي ترتاح شي شوية باش نشكلها معكم باذن الله. وهنا البنات التميرات من بعد ما ارتاحوا ليا شوية غادي ناخذ غير قياس صغيور وغادي نكركبو ما بين يديا هكا حتى نسالي الكمية كاملة اللي عندي. ومن طبيعة الحال ولدي راه معاوني، اختي، وكيقول لكم مبروك عواشركم. قول طاطاتي مبروك عواشركم، مبروك عواشركم، قول مبروك عواشركم، قول لهم عيد مبارك سعيد. عارف انا ندير كرسي هادي. برافو عليك. هو ولدي قال لكم راه عارف يدير كل شيء وكيعاونني. الله يحفظ لكم وليداتكم يا ربي، الله يحفظهم لكم، واللي ما عندوش الله يرزقه الذرية الصالحة يا ربي. ايوا هذا ما كان. غنسالي الكمية اللي عندي البنات. الا عندكم الميزان ديروا الميزان، انا كندير عيني ميزاني، ما عنديش الميزان انا كندير عيني ميزاني. ها نتوما راه جاو قد مع بعضياتهم، عارفه قياسي اللي كنهز في يديا. صافي حتى نكمل الكمية اللي عندي كاملة باش عاد نرجع معكم ان شاء الله بلا ما نطول عليكم الفيديو. هنا من بعد ما ارتحت ليا العجينة وارتحت التمرة البنات غادي نشد العجينة. انا ما غاديش نكورها كاملة، كنخليها مغطيه في ميكا وكنخدم بها، كنخليها مغطيه وكنخدم بها. غنجيب التمر ديالي والعجينه كناخذ القياس كبر من التمر شي شوية. صافي وكنبقى نكركب وكنجيب هذاك الطابع اللي غادي ندير به هاد الوريده. هاد الطابع البنات راه زوين بزاف، واللي ما عندوش البنات يشكل باش ما كاين، اللي عنده داكشي اللي عنده يديرهم حتى يكورهم ويحطهم، ماشي مشكل البنات. اللي ما عندوش الطابع راه كتجي زوينة البنات بهاد الطريقة، راه زوينة وهاد العجينة ناجحة 100%، زوينة بزاف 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 والله العظيم. هنا كنبقى مستمرة البنات، كنبقى هازه هكذايا العجينة ديالي، كنخلي الوسط شي شوية غليظ، ما كنرققش الوسط، كنرقق غير الجناب اللي كنجمع بيهم صافي، وكنلولبها وكنحطها وكنديرها بداك الطابع اللي عندي صافي. ساهله البنات، ما صعيباش والله، ساهله دغيا دغيا. وجدتها فرمشت عين، انا راه حتى الساعة الاخيرة عاد درتها، تقريبا تودر المغرب والله العظيم، تقريبا تودر المغرب عاد نتصاوبتها وخليتها حتى فطرت وعاد كملتها، يعني حتى فطرت عاد طيبتها. كتجي زوينة بزاف، وديك الوريدات على حقهم وطريقهم زوينين بزاف. حلوة اي حلوة حتى ديال الصابلي ديروها به، راه كتجي زوين هاد الطابع البنات، وفيه الشكل بزاف، ما فيش غير هادي صافي. كنحاول نحل هكذايا، نحل الجناب من الوسط، راه ما كنقيسوش بزاف. كناخذ واحد الكره كتكون صغيرة على العجين صافي، وكنجمع، كنبقى نطلع هكذايا، نطلع ونكور من بحال هكذايا صافي، ما كتبقاش تبان صافي البنات. وكنستعمل الطحين بطبيعة الحال، كندير الطحين باش ما كيلصق لياش، وكنضغط عليها صافي، كنخرج العجينة ديالي. وها نتوما دابا غنستمر على هذا الشكل حتى نساليها كاملة ان شاء الله، ونرجع معكم. وانا كنديرها هنايا، ها نتوما انا راه كنصاوبها هنايا حتى نسالي الشكل اللي عندي ونرجع معكم باذن الله. وهنا البنات من بعد ما ساليتها، ها هي كاملة ساليتها، جات كمية كثيرة تبارك الله، قد العجينة قد التمرة البنات، راه ما شاط لي حتى شي حبه، ما شاطت قد ما شاط لي لا عجينه لا تمر. ها البلاطو الاخر درت شكيل اخر د الورده، وها بلاطو البنات جات كتحمق زوينة بزاف. غادي نخليها البنات، ما غنطيبهاش دابا، غادي نخليها ان شاء الله حتى تودر المغرب ونفطروا باذن الله، وبصحتكم فطوركم حتى نفطروا ان شاء الله. عاد ردها الفران البنات. ملي نبغي نطيبها غادي نوريكم واحد الطريقة كغادي ندير. كنشدها من هنا وكنتقبها، كندير لها تقيبات من هنايا، كندير لها تقيبات من هنا باش ما كتنفخش ليا في الفران. غنتقبها كاملة وعاد ندخلها الفران. من الفران البنات راه ما كنسخنوش، انا غادي ندخلها وعاد نشعل الفران ديالي. انا عندي ديال البوطه، واللي عنده ديال الضو راه كيعرف كيفاش يدير الطريقة ديال الضو. انا عندي غير ديال البوطه، غنشعل عليها غير من التحت، ما نشعلش من الفوق، غير من التحت، وعلى عافية مهيله حتى كتشمع ليا من التحت كطيب، وعاد نحطها غير شي شوية من الفوق صافي وطيب ان شاء الله. والمهم منين نبغي نطيبها غنرجع معكم بلا ما نطول عليكم. جات كتحمق البنات، الشكل غزال رائع، محبوبة الجماهير. المهم نخليكم ان شاء الله حتى نبغي نطيبها ونرجع معكم. وهنا البنات من بعد ما نشفت لي الحليوه ديالي، فطرنا والحمد لله، اللهم لك الحمد وبصحتكم فطوركم. غادي ندخلها الفرانه البنات الطيب ان شاء الله، ونرجع معكم بطبيعة الحال من بعد ما نشفت. وهنا البنات من بعد ما خرجت الحليوه ديالي، ها نتوما البنات راه غير التليفون ما عطيهاش حقها البنات والله العظيم، جا مضبب ما عرفتش علاش. جات كتحمق زوينة طيبة على حقها وطريقها. خليتها حتى بردات البنات، حتى بردات على خاطرها، وغندردر عليها السكر glacé. عندي السكر glacé غندردرو عليها حتى بردات، بس السكر glacé كيبقى شاد فيها ما كيتحيدش منها. وهنا البنات من بعد ما كندردر ليها السكر glacé حتى كتبرد البنات، عاد كندردرو ليها باش ما السكر glacé كيبقى شاد فيها، كيبقى مده هو شاد فيها. وكنحاول نحيد غير داك الزيت باش كتكون داك الوريده باينة. هذا ما كان. غادي نقطع لكم تشوفوا الداخل ديالها كي دايرة البنات، جات كتحمق هشيشه ورطبه رطبه رطبه غزاله يا البنات. وها الحليوه ديالي من بعد ما ساليتها البنات وجدات والحمد لله. كنتمنى ان شاء الله عيد مبارك سعيد بالصحة والرزق والتيسير وطولة العمر، والله يحفظكم ويحفظ وليداتكم ان شاء الله يا ربي. جات زوينة بزاف، كنتمنى ان شاء الله الا عجباتكم تخليوها ليا في التعاليق، تقولوا لي كي جاتكم. كنتمنى لكم التيسير والرزق يا ربي، وبسلامه عليكم الى فيديو اخر باذن الله.